بقللو كتخبرك كم تخيل كيف لتخاب بزوح تدكم بزوح تناجر كتخبرني كتفكرني صبو درجة كم زله كتفلت إلك بزوح تزاربه إزي موداتو درخامون كم تسألك خيل كم تزبل كيد ما صبو من النت ويصبو من الكتات زي هالليوا كم تزحسب كي كتخبرك تخليه لما أنت جن بزوح كي تزاربك بزوح كي دخمك همي غير خاك تخبرك مقبار كم تخيل إذا كبر زد ما كسع مودعتها همي غيرو كتأنح كم زخيل كبرت راح يكونن فقرون مسؤول حواويسو كمزقل كاز خيللو من قدي لما عندك نقرك أي برقت أنينات زومنات بتاعت زياتهم انتحر أتكبير كاي مخينك أتاقوال كتخبرك أيا كتفكرك أيا أنا كابا خازر اللي إذا channelي سبسكرايب كتقبر لي ترحيو خلي منها ما يدلن channelي سبسكرايب غيركا كم زي زمسالو فيديوهات من تانك بصحوها تخكلني زخونه فقرا وزمدنا من تانك كل وكا كل جزء زلكم فيديوهات نغطري channelي سبسكرايب كبر إذا فيديو زي أمون لايك بمقبار تجمريها كسع مودات حابير كان بمتصنح دما فقراوي هوتكا بس تستخاخل من قد إنك خيد وإنك أتصل التقبر لهم نتبتات وسريخة زربا كين وحكوك أتتنفتح حسابي كأتخلهو قوالا نستيتي منم كيتناقركا اندحرك تخبركا تدلو وينكا أتاوي خايت الزارب بايخا بزوحات دك تبعتيو تسرحو سحتت أبزيو قوال جنزبيات تدلي سلت بهالو تبو نقر اندحر إخايا ليكجرز هون اللايف اندحر نقير كايا تتسحابيا تخبركا تفوتوكايا واب جنزب اللو تبل بزوح نقر خكبر اللي زخل عين توديو إلا تخبركا تفكركا يا إلكم يخم تحسبو هو جنزب كفتوا خلا جنزب كسحبا نخليو أتاوي خان دحر تزارب خوين كاجن كتنعق راح يوزقبر نحنت قال كندزلني وي كندزي أتاو زركب اندحر تبلا خوينكا بتا زلاتك لك عيات قمتك نايكلا أتاويس كندزينين اندحر دا أتاوي هالينا أخوينا هندزو زأتو خالو تودات خعنيو نابلت كتودادركا يزقبر اندحر تصبو زخونه هيوات اندحر هاليكا خوين وي بجنزبكا كتسحبا اندحر تدلو خوينكا بيزي خمس خون كاريات زنت زبلك كدادنا يحلو خا تصبو زخونه سطوتا وسدلا لعلي اجن كندزلني كندزي ازأتو إلكا مزرابكا اتاقوال نخط قمتكان كتنحقا كان زقبر بتا زلاتكا جنزب لكع كتريئكا أقزيفان خي تريئكا زقبر نقاريو 5 مليون اللوان 3 مليون اللوان تيلكا ياوي 500 اللوان تيل خياسي لعل زك عبي خليو إلى هون تنتحسب بتا زلاتكا جنزب لكع يا تريئكا لعليو دما خلي ودكا قلنا خليو إلا نخط قمتكا سلا زقبر أتاوي خي تزارب لما أتاوي خم تزاربو أوداتس نقول رايلكم كم تزاربو ما نم قالي أتفلت باي قرر اللي مالت كويو زين حيزوس زين كم زي أبيلوس منا من يلاس تنزل لو خانك تنا أسن كم مقبار حلفو من مزمتو لوتي يابلون خلاي اندحر قال كتخبركات دلو خوينكا سمع مخان نايكتنيو سمع مخان كبايزوي نبزو احنا قاري استعمكا كتخبركا كتفكركا قدفومو ايفن اسا قال تعاين تتحساسب أي زلوا التزاربن قالات بوم لأن وشت أزقمقما موخانن فليتكا تاي تحسب تاي تقمت تاي تأكد كم زلا أصبكا اتفلت له من قديو مولو بمول اندحر فليتكا يا خوينكا كام نققرا سمعي اندحر خوينكا وهال اندحر دا خوينكا اتاقوال كم يكتملكا خمزلكا أي تفأكان مخناتو بنققرا بيلكا أصبكا يخات تفلتا حد تدوليم نقرات مزرابا سلا زي ترف بتزربازي وشت أكتفلت أتخليخا اتوانا نقارو جن سماعك تخون كلخا سق أبزبالة أف منم نقرياتون منم نقري قمتن سعد كتب الكلخا مور كتفلت أكا زي تقبرو نقري بالله بك مسخك تخون تدلي بتعميان تخبرك حما نقر كتتزارب سماعتك يتفلت ان نعخاكا قمتوخا كتلا الأخا زخلوك آلات تزارب كيا يتفلتن سلازي سماعت خونا لك بزو حيت الناقر بكا بزعبا بيتسبكا تزاربا بزعبا محادوتكا تزاربا صبو زقبروخا حمق زقبروخا سبات سمو منا لعلكا اندحر مس اخوينكا خم قال منا ملكا توعل تخوينكا تنعقا كان برفتو ما يتخبركان سقتيلكا جن من مكي تزاربكا بكا من نقر كير اخايا بزي من ملفعات كتخبركا تقبر الله خمالتيو كل جزي سر خايات قوي منم كفو نقر يرخبت الكان منم كتسرح يرأيت كاننا حما نقر كسع زي رخبت دما واه إلى دنقنا أفكات عطوي سمعت التخون كتخبرك زقبرك نقر مالتيو سالساي دحريا أيتزر اندحر كتخبرك تدل خوينكا فقراوي زمدنا مستمسرته عوي ساعة تسرح وودت ولا والد لكن دما سمت تخبر سلازلكم بأخمو قنت لنا وقع زلنا أيو عوي سحتتكم
ትኩስ ፍቅሪ ክሕዘኩም ከሎ ካብቲ ዘፍቀርኩም ወሰብ ንዋላ ንሓንቲ ሰከንድ ክትፍለዩ ዘይመድልያኹም እዩ ፍቅሪ ከምኡ ዝገብር አይኖ በሊሕ ወዲ እንድሕር ኮይንካ ግን ደድሕሪ ጓል ምዛርካ ከጽለካ ከም ዝኽእል ኣጸቢካ ኢኻ ትፈልጥ ደድሕሪ ጓል ኣይዝወረን ክምችዎ ካብ ዝኽእለሉ ሰዓት ጥራሕ ኣብታ ዝግባኣ ሰዓት ጥራሕ ትረኽባ ደስ ዝብል ፍቅሪ ከዓ ትሕልፉ ከይተማንኹም ከዓ ትፈላለዩ እንደገና ድማ ትራኸቡ ከምዚ ክኸውን ከሎ ይምበር ናብ ዝኾነ መዝናነይ ቦታ ክትኸይድ ሓሲባ ምሳኺ ምስ መሓዙታ ክትራኸብ ደልያ ምሳኺ ናብ ቤተሰባ ክትኸይድ ተደልያ ምሳኺ በቃ ኩሉ ግዜ ብርሕቀት ተሃሊኹም ዓዲ እንድሕር ፈላሊኹም ኮይንኩም ድማ ኣብ ኩሉ ቦታ ኮይንኪ ደውልለይ ከምዚ ዝጥዕመኩም ሰዓት ኣሞቻችሁም ክትራኸቡ ዘይትኽእሉ በቃ ናይ ግደ ምሳኻ ሙሉ መዓልቲ ክትዛረብ ኣለዋ እንድሕር ከምዚ ኮይንካ ኩሉ ግዜ ምስ እንድሕር ክትውዕል ትደሊ ኮይንካ እታ ጓል ብርግፀኝነት ትመንወካ ትንዕቀካ ክብሪ ዘለካ ይመስላል ናይ ባዕልኻ ህይወት ዘለካ ይመስላል በቃ ናታ ህይወት ኣሎ እስኻ ድማ ናታ ህይወት መዳመቂ ከምልኾንካ ገይሩ ይልስማዓና ፍጹም ደድሕሪያ ኣይትዝር በቃ ኣብ ተድሌካ ሰዓት ጥራሕ ክዳ እስኻ ብደለኻዩ ሰዓት ጥራሕ ተራኸቡ ኣብቲ ዝተራኸብኩምሉ ሰዓት ድማ ደስ ዝብል ፍቅሪ ጽቡቕ ዝኾነ ርክብ ግበሩ ምስታጓል ብድሕሪኡ ኣብ ክልተይኹም ዘሎ ፍቅሪ ለሐሸ ክኸውን እዩ ካብኡ ድማ ተኽብረካ እያ ኩሉ ግዜ ከም ድለ ተዘዋውሮ ወይ ተገላብጦ ዓይነት ወዲ ስለለይኾንካ ናትኻ ክብሪ ሞር ቦልድ ይልኸውንና ደድሕሪ ኣይትዝሪኻ ራብዓይ ነጥቢ እስካ ሕዚ እንድሕር ሰብስክራይብ ዘይጌርካ ኮይንካ ሰብስክራይብ ግበር ምንታን ከምዚኦም ዝመሰሉ ነጥብታት ክትረክብ ራብዓይ ነጥቢ ድማ ደፋርኩን ከተፍቅሮ ከለኹም ሲ ነቲ ሰብ ኣግኒንኩም ኢኹም ትርእይዎ እታ ጓል ስለለፍቀርካያስ በቃ ክትምጠነካ ዘይትኽእል ልዕሊ ነብስኻ ምናምን ይመስለካ እታ ሓቂ ግን እሱ ኣይኾነ እስኻ ኢኻ ልዕሊ እታ ጓል ንነብስኻ ንባዕልኻ ማለት እዩ ንባዕልኻ ልዕሊ እታ ጓል ጌርካ ንነብስኻ ክትሪኣ ከለኻ ደፋሪኻ ትኸውን እስኻ ብዝደለኻዮ እምበር እታ ጓል ብዝደለየቶ ይኾንካን ብዙሕ ነገር ትገብር ወይ ተግባራዊ ትገብሮም ፍቅሪ ብለድሌካ ሰዓት እምበር እታ ጓል ስለለኣዘዘትካ ወይ ንዓ ስለዝበለትካ ወይ ንኽሪ ስለዝበለትካ ጥራሕ ምስታ ጓል ክትኸይድ ኣይትረአን ደፋሪኻ በቃ ንውሽጥኻ ንዝስምዐካ ዘሎ ስምዒት ክትናገር እንድሕሪት ኣይትብልን ምሸት ዶ ክንራኸብ ከምዚ ኣደለይክ ነይረ ጽባሕ ዶ ኦንላይን ክትኣትዊ ከምዚ ደለይክ ነይረ ናፊዕክኒ ምናምን ከምዚ ማለ ቋርጽሞ ምሸት ክንራኸብ ኢና ኣብ ከምዚ ክጽበይክ እየ ድሕሪ ሰዓት ይደለይክ ኣለኹ ኦንላይን እተው ኢኻ ክንዘራረብ ኢና ከምዚ ክትብላ ከለኻ ጓል እርግፀኛ ኮይነ እዩ ዝነግረካ ዘለኹ ጓል ስለ ዝኾንኩ ልፍስፍስ ኢሉ ናታ ፍቃድ ጠይቆ ከግንያ ልደሊ ወዲ ኣይትፉትን ደፋር በቃ ንስምዒቱ ደፋር ዝኾነ ሰብ ደሊኻ ያለኻ ናፊቃትካ ኣላ ናፊዕክኒ ኣለኻ ዝተብዚ ቦታ ዝንራኸብ እስንዕና ብዚ ኢልካ ድፍር ኢልካ ክትጥይቃ ከለኻ نخبرتك تخيل نزم من مردا ويتنتانه ويزخون نجار أيولي مدقف حساب أيولين قال سلسخونكو برقت إني نتيجة نجار كذا الله بك أزم مسكرية دليل كنيرة نعبلا كم زقبر لي نرخب بلا عند حزي اللي أخوين أيدلي نكتب لك خلاها كم زوجت تخاص شنفته يسمعي أوكي أيدلي كان بقى حرف شو كم تشيك خلو دول لي أخي كم توا خلوك تدول لها خلا دما دمبر برايت بل عند حزي تعمك أخوين أي تعملن بقى دولة الكنيرة عنتو كترخب النفقادنيا إنا بركن وأي تعمك كنيرو سلازي حزان ونيت عملن أمس تعمل ساعات كدولة الكي بلا نزل سمعك سمعيتك قدام النت حبو لعلنا يتقوال فقادن سمعيتن لنفسك قدام النت كتبو خليها تدفر خوينك وش تخاك تقلت كلها تقوال نخبرتك تخيد بفقر دما تتحل جقنا ودس لنفوت مالتو سلازي دفر مخان كي ترسعيها حمشي من نجاري تقبل له كتخبرك كان دحرت دلو خوينك بزو حي تزارب كتخبر ان دلي انا خمسي انا جقنا انا خمس كبايت اقول لك اكلت هايلو همزي تبل من نجار بزي ما قبل كبر خاريه من نجاري تقبل له مالت حزي ناي وعلى خلخونه باور لك ناي وعلى خلخونه من قد لك استخات الساق عم تدليهم علامات علوها نزوم علامات زياتهم مساخي ناقوال جنزب فتصم كي تتقن نمنتاي مسكع مودة تحابيركم زي تنورو حدا اللواندين تعيات زي الزاربا غيرة زي بلا من اللواندين كن كميتي 1% يعني أي ركوان بزوحنا إذا قوال زي أنا تصبخا نبركو لك أي خلل نتازلات كاقوال كتستخاكل تدلي خاقر منو نقر بزي مقباليو مخنياتو إيفن وكا تعويتكا تزقبر خايو نقر تساخعيلكا قالب كواسي أنست جاقنا أيه أنس نجازي كم زي جبر كم زي متصن فقرني أزي جبر الله لعليه يعني نمبال مسارته تاي مخانو أطبق أتفلت يعني سا ناتيكو يموت كنزب كتلك أتقلي أي تخبرك كان أنس لازهاكو كويو أنس لاز جبر كله كويو إياتبل
ድማ ናይ ዋልድ ባህሪ ክነግረካ ተቐበልቲ ክኾና ከለዋ ስኩፋት ይኾና ወይ ድማ ከም ዝብልጥ ተዘይ ኮይና ማለት እዩ ስኩፋት እየን ዝኾና እንድሕር ወሃቢት ኮይና ግን ልስማዓት ጀግንነት ልስማዓት ትዕቢት ክገልጸልካ ይኽእልን በቃ ብጣዕሚ እያ ትዕቢተኛ ትኸውን እሳ ወሊዳ ሓብሒባ እስካዕ ሕዚ ደረጃ ዝበፅሕካሉ ደረጃ ለብፅሐትካ እዩ ልመስላ በቃ ኣነ ኣብ ሂወቱ ማሕተመለኒ ኣነ ከምዛም ትገይረሉ እያ ትብል በቃ ሙጭጭ እያ ትብለካ በቃ መተንፈስ ዘይብልካ ኢኻ ትኸውን ክብሪ ሞ ግደፎ ለይሕሰብ እዩ ኣይተኽብረካን ምክንያቱ ዝኾነ ድንበር ሴርኩም ናብ ሂወትካ ኣትያ ክትውንን ጌርካ እያ ኢኻና ንነብሳ እያ ግዚፋ ትርኢ እምበር ይምጥነኒ ኢላ ኢቨን ኳስ ኣይተሓስብን ና ፍጹም ካብ ጓል ምንም ነገር ኣይትቀበል እንድሕር ክትኸብር ደሊኻ ኮይንካ ኣይና ተቐበልክ ህይወተይ ምስትኽኻል ሕሸኒ ናዕላ ጉዳይ ትልትኾንካ ካሊእ ዘረባ እዩ እንድሕር ክትኽበርት ክትፍቀት ደሊ ኮይንካ ትኽክለኛ ዝኾነ ጥዕና ዘለዎ ርክብ ምስ ጓል ክህልወካ እንድሕር ትደሊ ኮይንካ ግን 5 ሳንቲም ምንም ነገር ካብ ጓል ከይትቕበል ኢኻ ክትሕግዘካ ብሓሳብ ክትድግፈካ ግበር ፍቕርኻ ስለ ዘሃንፅ ካብኡ ሓሊፍካ ግን بمنم تأمر كقول جنزب التقبل كمعالتي ولا يفكر كأي منهم كتلك تخليها بتصيد كود مثل تخليها كدست بكا كنا وشت أزنا برز توصنا كبري درمسي زبلنا فتصوم من منجر كقول نستيتي كي تقبليها I think زدايق أنا ويحلو جن حنت نتبي ترحكو سخالك نمود داتا نتبي مرجعتها كله خلوه هيوتك بدا ما نفس ترحك نوري بالكان مسأك تنبر خلها السنة تقبلك من باركا كمخانو حليفو كتخون الخط تدري نجارات لسه نجارات استخخلي أنا الفوتو هيوت كم زخم الزبالة استي ويريت بالي است ما حاجتك أنسي است خمس خوني لخونا مش نيوناي هيوت ستاندرد إذا أتوم كله أرمى مرجعات كله خانيو بك أساس لزخونة سلك أنجز خونة وي قال سل الخونة رحسي مسأت تنبر عينة ودي كم زخونك كسم معي ولا بك أنا أخلتي اللي عليو يا بك عليو جباني قال اللي سمعت كي يسمع من أنت نقرم كيا حما أنا جرت كتجبر كلا عرمي بكا نا على كمرجع تقدم زي أنا جرت زي تكبري أي تجاوزني همز نكبر قال اللي بالدفر الولو سنتات كتوسن كلها تتعبي تأخذ تصوره تدمر أخذ تصورنا بالخ على الخيو زمن دفتات زعتهم أتقبل روميخا أتقبل دماغ تخبرك أيه بركز أني نتدقم خانة بيوم ركز أني أيه ركز أني أصل لهم خو تا فيديو لايك قبل رأيها طعمهم خايم يفلت إيه channel سبسكرايب كي قبل خدمة كي توصيها أبقى تسألون كالي حساب حيزلكم كمتسية كسرحة تدليو نجار عند حرهاليو أب كومنت سيكشن أفلتوني يكم كاستخخلوا الدليل نجار تاليو حدراكم حما أقل كي تتقاموا بس بزبلو قالت زي أرمي زي تسحاحيت كبلوني يهم عند حرهاليكم مالتو أبقى ذلك ساعة الرخب سلام